واش راك دير لي انت؟ واش راني ندير؟ ماك دير تشوف. لي كيزوز يعني فرحان بروحك. راني خدام. روح شوف روحك انت، روح قول له يعطي لك الصوارد الحاج، روح وقول له يصرف عليك، روح. Oui oui oui، روح هيا قزوز جيبر جيب سعيد، روح خلينا نخدموا. روح السعيد، سعيد، السلام ورحمة الله. جي oui، تفضل. روح السعيد يا جيبر جيبر قزوز، روح السعيد، روح ها، روح. تبعني ما مزوق، الناس يمرضوني الكروش تاعهم، نهار تروح للحبس. لا تحوس عليا، انا راني نخدم بعرقي. السلام ورحمة الله فيك، يرحم والديك. روح دبر على خدمة على روحك. انا ها جبت la journée وقعدت تعس فيا انت. هيا جيبر جيبر. خاني زعما مسكين ما يقول لك والو، ديري تبهديله كيما كيفاش العمارة تاعنا شابه وسخاني هكا. يا وقال لك خدم بالدور وحاسب البطال. روح انت اقعد عند خالك كش ما يطيح له الصرف نقطو. روح روح قزوز. والله نقول خاني ندير لك البيوع دوك، نقول له خاني دير لك مشاكل. هس. يا وجلس خاني. معاهم انت بخالك. هيا جيبر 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 قزوز، عاصر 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 قزوز، جيبر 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 قزوز. هيا شربت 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 قزوز، جيبر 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 جيبر. اي وين رايح؟ رايح ال marché. رايح ال marché؟ واش دير في ال marché؟ راني رايح ال marché. وش هو هذاك اللي موراي؟ ما كان والو. كيف ما كان والو؟ راح تعاود دير لي المشاكل مع الدراري هذوك. هو لا لا. اطلع للدار. طلع شنو انا؟ اطلع للدار. طلع شنو انا؟ طالع للدار انا. كل جيل يا سيدي، تروح ولا ما تروحش؟ جزو جبار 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 جبار. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. العزيز نسقسيك يا اخو، معليش. نعم. سعيد تاع المطلوع يا اخو. الساعي تاع مطلوع؟ نعم. كانش يسكنش هنا. سبحان الله يا اخو، واحد كل عام يشري عليه من المطلوع اخو. كاين السعيد هنا بصح ما يدير والو. سبحان الله. السلام عليكم. عاود جا على السلامة. ما تسقسينيش في الهدية انا. آه. C'est bon la تفضل quantité. خويا. اسمعني، قبل ما يأذن تاع المغرب اه راني نزيد لك زوج sachets، معنا ما تشريش، هاد عنده جراثيم. ماشي مشكل خويا سعيد. اللي قني هكا. هكذا خويا سعيد. وقلني العمر après تجيني ووالي ياك اسطر اسطر العين حساد خمسة خمسة. شات يا اخو. هكذا هكذا، بعدا نزيد ندير لك ما تجيني. هيا عيط لي. خلاص، عيط هيا خويا لي. سعيد. راك يعاون ربي. هيا الله يعاونك خويا. كي هنا. السلام عليكم. على خير. يا خويا. جزوز مطلوع، ارواح ارواح ارواح. واش قلنا رواح؟ من تقول روح تقول خالك باللي راه يبيع ويشري، انا au moins راني نشري براس مالي ونبيع بالفايده، مش كيما انت طيب وهو يسلك الغاز. اه non، انا ماشي كيما انت نجيب المشاكل براني قدام الدار، ما تخليني مرات طني، ما تخليني مرات ديرني غدا نفض هي دورا نا كوفرتا. انت درتني مشاكل هكا جوز، حتى الفم نتاعك يديرني ووز. المهم ماشي ملاوحو معنا. انا كيما يقول واحد، انا نقول لك الا قني ديرني كيما انا، انت تجيبني الغاشية، انا n'exporter. t'exporter. اغروم تمتوت. دوك يجي خالك هذاك انا n'exporter له الخبار هذو، والله انا نقول له بلي راه يبيع مطلوع. هيا شربات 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 جزوز، شربات شربات شربات. بابا جاب لي بالون أحمر وأصفر اللون، يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني بالون أصفر اللون، يا عيني يا عيني. نفخ ليا صار يعمل فيا هيك، ربط ليا، قلت له الله يخليك، نفخ ليا صار يعمل فيا هيك، ربط ليا، قلت له الله يخليك. مع من جيت انت؟ واسمك انت يا؟ بابا اسمه بابا مالك. واسمك؟ بابا واسمه بابا. واش جابك هنا انت؟ اش دارني في راسك؟ واش جابك انت لهنا؟ واش يا جابك؟ انت واش جابك هنا؟ دوك فهمني كيف دخلت، واش من الباب اللي دخلتك؟ جيت عند دار خالي واحد يستني نعمك. خالك ما كانش خالك، راه ما كانش. امشي امشي امشي. دارني تبهديله كبر جبنتي مراوه. ولا واه. انا بيا كنت نمشي برا ندير يا الاخر دورني انت. سعيد، الباب اللي دخلت منه عاود. جمعني ما غير نقول له جابوني ديروني تبهديل. هيا امشي. هيا، هيا، خلاص، هيا. خلينا نخدم على هيا، روحنا. خلينا نخدموا. والله روحكم، والله ربي يا خالي. امشي. هيا امشي هيا. يا خالي هيا. يا. حقيقي يا من صلوا على النبي، على النبي. ايش هناك سيجما؟ وش هذا؟ وين هم هذا؟ انتم شكون؟ يا شيخ هذو ولاد الجيران تاع اللي سكنوا في الباطمه اللي من هيه. يعني والديهم راحوا يخدموا ما كانش وين يحطوهم، قلنا شغل درنا كي روضة الاطفال يجي نعسوهم برك. هذا احنا هذو والديهم يخدموا راحوا، انتم ما عندكمش والديكم ولا وش؟ ماشي قلنا نوضوا نوضوا نوضوا، روحوا ولادي، روحوا هيا، روحوا روحوا، خرجوا روحوا تحطوا لداركم، روحوا روح بالعقل، روح روح يسلمي على بابا. امشي امشي. سلم على بابا. هاك هاك هذا خطابك، هاك. ال bébé جبتوه، ال bébé طفل صغير، امشي تضحكي يا احفظ الدرس تاعك ها. روحوا روحوا روحوا. احفظ الحسابات يا اخي ما تنساوش ها. بالو. 5 زايد 5 صح، ما تنساوش صح. هاك هاك. باي باي. باي باي. باي باي. و6 زايد 6 شحال؟ 12. بارك الله فيكم. روحوا روحوا روحوا. بارك الله. تعلموا يا شيخ، تعلموا تعلموا، علمناهم الحساب وكل شيء. قلت لهم؟ الحساب. حساب. 5 زايد 5. يا شيخ. لغنا. 2 زايد 1 قداش؟ تسمى 3 يقعد، ونقص 3 ناقص 2. 1. صافي يقعد 1. والله غير يا ودي شكيت هبلت انا ولا كش ما صرالي والله ما واش دايرين؟ ليه راك لابس هكذا انت؟ ها خالتي قماشه ولا واش اللي راك داير هكذا انت؟ انت واش مبنت روحك هكذا لطفي وليدي علاه يعني علاه؟ هذاك التهريج تاع حديدوان، وقلت والله العظيم حبينا نسليوهم ناقصين تسلية. يا انتم ناقصين تسلية، انتم ناقصين السل، انتم ناقصين عقلية، ناقصين ثقافة، يا شيخ حنا دوك ديناها في واش كنتوا ديروا لهم؟ نعلموا لهم الاغاني. واش هما؟ الاناشيد. بابا شرالي طلع طوموبيله، وقلنا لهم يعني والديهم يطيشوا علينا شوية برك 100 150 للراس. سالكين عليهم. لي كبار 200. ساكين parce que ماكلتهم وشوية شرابهم شيخ حنا رانا قاعدين، حنا قلنا انت رحت للبلاد. قول لهم مش بابا شرالي موس، إيه. شري راقبتي بابوس، بابا عنده كابوس. روحوا ادخلوا ال chambre، الله يعيشكم، راني déjà راني ادخلوا ال chambre، مش تخرجوا خلاص وتقعدوا هكذا حتى للعيد. كيفاش؟ تقعدوا هكذا للعيد، وكل ما يلحق الاذان بعد 5 دقائق نخرجكم تغنيوا لي بابا شرا لي بانون اللي اذن. خلينا شيخ، خلينا ماشي. والله ما تنحيوه، ماشي دير القش هذا. الناس تشوفنا هكذاك. الناس تشوفكم تبهدل. ارفد البالوه قلنا تاعك. رحت للبلاد ما ارفد البالو تاعك، ارفد ارفد ارفد، ما تهرجنيش. ادخل ال chambre، ال chambre direct ارفد. شو كي داير؟ شوف وتشطح، والله ما تحشم. يدو دراري ولا فقر ولا واش؟ انا هابط، انا نهبط، عندي مشكلة مع هذاك السعيد والدنيا، وكي نطلع نحكي معاكم. شه هكذا الزوج يعني 8000 10000 هكا 10000 ماركيني 10000 تاع سيدي عني بولحية. 10000 وحده. واحد. واحد 10000، هاي 10000. زدني. سيدي علي. زدني 10000 تاع سيدي علي اللي يقولوا له قزقوز. هذاك 3 10000. دا 3. 3 10000. يعني دوك ندير له لاغروم تاعو حتى للدار. إيه. شكون بير نتاع توتا زدني. 10000، 3. تاع ديريني 10000 واحد، وهذه قالي من عندي خليهم لي. إيه. تاع مصطفى تاع تريسيتي. تاع تريسيتي زوج. يعني داني زوج. زوج، d'accord 10000 10000 صافي. وهذو تاع وحده هكذا يقولوا لي زوج، يقولوا لي 3، دوك يجيني حافظ نعطي له هات تاعو. هادو، هات هادو نخبيهم لك. هات هادو. ولا ديريني ديرهم في شحيحة هادو. نقصيني الخميره هذيك. نقص خميره باش تنفخ. يعني انا نقول زيديني. نسيت. وديريني هادي تجيني واقع الحافظ. روح. عقلية. الزوج تاعو هم. هادوك الزوج تاع حافظ. إيه. après ديريني داخل sachet جوج جوج جوج. ايه d'accord. هاني هاني. بنعقل بنعقل. زيد يحسبيني 10 هادوك تاع حافظ ماشي حافظ. انا حافظ، انت اللي حافظ. مطلوع السعيد، خش خش خش. خاني دوك نقول لك انا كان زدني شوية كنت نجي عندك في الدار. ادخل قلت لك ادخل السعيد، نقعد برا ولا ادخل؟ معليش خاني معنا. سكر الباب. خبيني خبيني. اروح. خاني. الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك. يي صح صح صح. خاني دوك نقول لك شوف خاني، حنا يعني كيما تقول لي انت قالت لي مراواني قاعدة ديرني خدمة تخدم لي برا، انا عندي الاف ما خليش مراوه تاعها تخرجني. هيا قلت لها خدميني ولا ندير لك boulanger. خلاص ما بولونجيش. بخص اللي خلقوا ربي خلقوا عندي في العمارة هنايا، كي نسابي كي ولادي كل يوم. شنو ما تخليوناش نصوموا normal، يعني نصوموا كيما الناس السعيد. بصح خلينا كنا دوك كيما هما باني ما مزوق. ايه. ويعطني كيجوز. أيوة. يجيب لي براني. après قلت له عمر ديرني العيوب هذا، قال لي نخدم على الخبزة نتاعي. هيا معليش نطلع فوق نلقى يعني وليدك هذوك الزوج يديروني clown، يديروني الف احمر، يديروني رقصوني هكا، يديروني شطح. معناه كان جاو صغار مزيان عليهم مقران مقران. شفتي وين هذاك عند الغفلة هذاك خاني الله الحشومه من عندك بزاف بزاف إيه. يديرني شطح هكا. هيا لا لا لا. ايوا انتم واش راكم دايرين؟ انا جو خالي كي قلت له انا قال نخدم على الخبز. après انا جاتني الفكرة قلت ندير الخبز direct. direct الناس كاع تاكل الخبز. انت يا بنتي دائما طينه تاع الدار انت. بصح واش ندير يا بابا؟ شحال نعيا ونضلوا نطلبوا عندك وما واحد يربح خبزته حلالي انت déjà ما عندكش différence مع المطلوعه هذه، كيف كيف بينك وبين المطلوع ما كانش grande différence تتبعي فيه. هذا مجنون، هو ماهوش مليح هذاك اللي حسبته راجل وصحيح في عقله. انا خليني خلينا السعيد اسكت علينا. الا انت صحيح اما انا انت هو المهبول تاع العمارة هذه وانا نتبع فيك كل يوم خرجه، زعما انت راك مليح عليهم الكل، اما لا مادام تتبعوا الخبزة كل تبعوا الخبزة. نحيتك ايه تبعوا الخبزة كل تبعوا الخبزة. لا بصح رانا بابا شحال نعيا نطلبوكم وما يربح لقمتو. الله يبارك واش دار يا بابا؟ الخبز ما فيها والو الخبز. خلاص ما كان والو. انا ثاني جابها لي ربي خبزه، راني قاعد على روحي. هذا كي شطح يدير ال clown الجو الخبز. هيا خلاص نعمه ربي. اي خلاص نديها كل انا هذه نروح على روحي ما نصدقها هذه نصدقها. هاتي هنا زعما مانيش شايفتك انا كرشك راه ياكل خبزه تاكل هاتك تلعبي على راحتك انت. ريح خبز تجيك كده ريح ريح. طلقي طلقي. مول الفطور نتلاقاو، بالك يطلع عندي واحد يقول لي نفطر. على بالك يجي الاب نتاعك برك قال لي مريض سكتي، قال لي ماشي راجل. وكذا لي انا واش درت نتايا؟ ابا نقول لك هو دير لي خبز يقول لي ما كاش الخدمة، انا دير لي رقد وقول له يجيني هو يجيبني يجيبك الماكلة تاعك. انا نصوم حتى انا نقول لك ندير دوك نديرني رقد نوض نهار يديروا صلاة العيد. صلاة العيد؟ هاي نوضك العام الجاي ان شاء الله ترقد ما تنوض معايا يا سيدي هكذا راني رايحة. يقول لي ماشي راجل. والله لو كان جا واحد اخر غير ندير له croche-pied. ماشي راجل. سكت عليا سكت عليا. جيت تندب على راسي ضرب هذه. خلاص هذا راه سلاح حربي، هذا تقدر تدخل الدولة تهربها. وقلت لك وين رايح وانت تسلبك يعني رايح لل marché. ريح درك. اسكت انت اسكت. ايش انت بوفسي؟ ومنين خرجت لي كنت في الطابله انا عند الباب، منين خرجت؟ من الطاقة. من الطاقة، خرج من الطاقة، واحد يخرج من ال cheminée، واحد وجهي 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 وجهي. اسكت لا نفاصيلك وجهك اسكت. واش داك هكذا لحقت خوك هكذا هكذا؟ عندكم كلشي في ال chambre، واش خرجكم؟ واش تروح دير تا في ال marché؟ واش تروح دير في ال marché؟ 3 ايام دوك وانت هكذا ملخبطة. احنا ضربنا. اسكت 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 ما تهدرش اسكت. سالك فم وتهدر. سيدي لا الحاجة دار لي فانوي هذه سيوفه شواقر التربولات حكاية ربي الحاجة. يا دحبين انا مش دار عمر هذه، دار النار هذه. خلاص والله يا ناوية كاين حاجة ما عندنا الزهر في الدنيا. يا لا انت اللي ما عندكش الزهر، انا عندي الزهر الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. انت يا خويا اللي الزهر ما عندكش وجيت لعنتنا اللعنة كبيرة. déjà انت راني باديك من صبحة ربي جات بك الضربة تاعي قالوا لي بلي ولادك داروا الدبزه ولا اخر. واش اللي حاط لي الطابله انت وتبيع لي برا سوق هنا ولا؟ يا وهذيك قضية اخرى زعما نقول لك وما لقيتش من الصباح قالوا لي ها راح للبلاد زعما نهضر معاك فيها. رحت البلاد عطيتني. يا وانا هذو الحاجة اللي سامحني فيها الهضرة هذه بصح والله غير دللتهم بزاف. تهضر معايا يقول لك جدي، نقول له ما ديرش هكذا قال لي جدي، قال لي جدي انا ما قدرت لهمش. لا جدي انا قلت لهم روحوا للسوق هزوا المطارق وضربوا ولا؟ سي عمر وش بيك هذا؟ يا كي ولادك انت اللي تربي فيهم. قدرت لهم شو هديه الحاجة محلين لهم التواقي وبيبان حل لهم العين. نقول لك الحاج اديهم والله غير اديهم وخلاص. لا من وقتاش خليتهم راهم دائما عندي انا. قول لي ردهم وقتها هديتهم انت كي مرتك كي ولادك راكم عايشين عندي. واش هادو داروا لي مشاكل؟ وهذه هي واقع اللي درتو بها massacre. هذا ضربنا. هذه ضربتو بها. ضربت بها انا تاني. وانت سيدي علي اخي قلت لك ذاك النهار حبس من المشاكل تاعك، واش صرا؟ واش داكم لبرا؟ واش داك؟ يا جدو ضربنا معاهم وضربوني، ضربتهم، بصح ما انا ضربت الحاجة، ما انا ضربت جدي اقسم بالله. ما انا ضربت. انت ضربت هم massacre وخوك الصغير شو كيفاه درت له؟ هرسوه. عاوني خويا والله عاوني. هم يجيبوها الحاج في هذه خرجوا بابهم. انا بكري نشفى ثاني هكذا في السوق الحاجة كنت نرعونها منذ من العام هما يجيو رمضان هما يتفكروا. او ضربت انا ثاني اللي يجي في طريقي نضربه اليوم بكراس تاعه. ها؟ عطيت بالزليف هكذا واخذوك وليدي. ضربت القيله ضربوك بزليف تاع بقرة، مش عطيت بزليف على حساب عينك وقرايتك دور كيفاش راك رايح تقرا والعام الجاي رايح تقرا وراسك بالك انت déjà من بكري مخلخل في راسك وزادوا له هذا راه غير ديه كش ما يصرى له parce que هذا مخه من بكري مطروش وجيت هو انا اللي راح يصرى لي. والله غير عاوني جدو هذا اخي، والله غير عاوني كان شي هو ضربوني. شكون تحشموش يعني درك هذا الشباب اللي راه طالع يعني وش هو رمضان هذا الناس تصوم صايمين ولا فاطرين؟ صايمين. مسعود صايم ولا فاطر؟ فاطر. صحيت على بها دار فرعاسه ياكل ليه ياكل يلعب بيو مصيم وفطروا. لا رجعت كليت. صحيت كليت ودبست مليح والله يعطيك الصحة. يا وانا الحاج دوك سال عليا انا اللي راه قلت لي انا في الفينكا. واش بها انا؟ جاوني مالين الناس اللي كسروا لهم الطوموبيلات واللي ضربوهم، راهي الدنيا مقطعه. قال لك 6 ملايين. شو هو 6 ملايين هذا؟ 6 ملايين ديه والله ما نعرف ايش يسميوها والله ما. المهم قال لك تحط لي 6 ملايين والله نبعثوها للعدالة تفرها بيناتنا. يا justement لازم يبعثوها للعدالة، ما معنى نشهد مع العدالة، القاضي كي يقول لك براءه نقز انا نقول له non ديه، لازم يديك انت ويطلق الذراري. زي جاي ليا واش 6 ملايين واش المعنى تاعها دوك هذه واش؟ يا خويا قال لك انا تعوضوا لي ب 6 ملايين، حد ما قال لحد، قال لك ما تعوضوليش. قلت له انا هذه الهضرة ماهيش معايا، عندنا الناس كبار وعندنا الحاج الله يبقي عليه يستر ويطول في عمره كي يجي او يهضر هضرته. انا ما نهضرش انا وين يكونوا الصوارد وين يكون التعويض والخسارة اهضر انت. ولا ذاك اللي ما داروش certificat. درت لهم. او درت لهم بس قال لك عند ال privé ثاني لازم صوارد. وانت واش دوك راكي رافده قرعتك يا بابا راني نديرو شوية مزهر. يا مانيش على المزهر، انا على رقبتك هذيك واش بها؟ لا راك انت كنتي معاهم انت ثاني في السوق ضربوك بدماغ ولا واش ولا دخلتي فيهم ولا واش؟ ما نقول لك الحق يا بابا ما كنتش في السوق مع صباح ربي ناض لي قال لي عطيني الصوارد. قلت له ما نعطيكش حب يدير الطابله. عشا جا ناض قلب لي الوالي رقبتي، بصح بابا ما تخافش ندبت له ذاك الظهر. في حاله الحاج والله في حاله والله العظيم يا هذاك الحبة والرعاية غير هكا مرجع. خلاص وليدي خلاص. جابها لك ربي تدي في خوك. بصح انتم ما فهمتش والله غير راكم مدوخيني يعني صح عباد انتم صح بشر انتم وتمشوا صح انت راكي عبد يا ها لا ويلك رقبتك وانت ما جلبت له ظهره كي النمر. ثم راكم هنايا هنا National Geographic هنايا. والله غير عيطت عليهم. هيه بايتين تتلالعوا السبع ينقز الجربوع ينقز المخنفر هذا شوف لو كان ما يقولوش شوية تعرف نوض لكم دوك بهراوه تعرف نخبط للراس وانا اللي نروح ندير جوجمه قسما بالله ونبدا بصدرك انت شوف لا حول اللهم اني صائم اقسم بالله يا هذه غير نتفرج فيك ونوريكم من ايامات زمان. هاني قلت لهم الحاجة الخطرة جدكم يفريها. لا صراحة هذاك صراحة نكمل لك عليه يا وجه الشر دوكا لك في ذاك الغبسنه ما تبقى لك ذر خماج درت الراس تاعك هذاك غطي فيها الكومبوسه تاعك هذه لا حول ولا قوة نوض لك الركبة تاعك انت الشاب. قعدي مساكين التخشير والله غير التخشير نحي لك القلب تاعك بالتخشير شوف اللي يهضر التخشير له راسو اللي يهضر التخشير له راسو صلاة راس والله العظيم نفنك بالواحد كلاب بنين كلاب يا حاسبين رانا ذر حنا نتلاعبوا هنا ولا لي مساكن خماج بنين خماج dégage dégage برا برا اخرج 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 خماج خرج مساكرات خرج خرج والله موش عيب برك يقولوا نسيبو غير تحشموش والله ما تحشمو. الا اللي العنف الحاج وراهم هذو الدنيا داخل زعما الدنيا répétition. خليهم عجبوا بيا. لطفي سفيان. والله غير اليوم تجوا لهنا. ارواح ارواح، ديروا لي الكراكوز في الدار. ها كراكوز، ها واش من الكراكوز؟ جايبين لي الذر تتلاعب و ها بابا شرا لي بالون. ها ولي روح اللور، روح شوية اللور، روح اللور، اللور وبعد اللور، زيد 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 بعد اللور، زيد بعد اللور، ما تقربوش ليا، ما تقربوش ليا. خليها هذاك برقو جا من هو دير لي خليه، مقبيشه لي بالون. اسكت انت. ريح الله، ريح اللور، ريح اللور. اسمع، جيبوا لي هذيك. ماشي يجيب لك. هذيك تاع وين واحو. شوف، من كل يوم قبل الفطور ديروا لي تعجيبه اللي جايبين لي الزر وصواردهم ومنادير نايف تاعهم. خنا دا يا في الدير هذاك تاع رقصني هكا كي تاع تيلاوي. يا شيخ قولوا اسكت، قولوا اسكت. ماشي ندير، واش ندير؟ ندير دير ولا ما دير؟ ندير قدام هادو ندير. وعلاش تدير قدام الاخرين؟ يا شيخ احنا قلنا فيها شوية دراهم، انت ما كنتش هنا، راك دوكا هو كيف عمل. نقول لك حاجة بس نقص.